النهاردة هنتكلم عن الأجزاء الداخلية جوانا. هنتعرف عليها، هنعرف هي عبارة عن إيه، هنتعرف على معنى الفقد جواها. جاهزين؟ تمام؟ يلا جاهزين بينا لا نسمع. مش جاهزين. لا لا متقلقيش، الناس خشي بقلب جامد متقلقيش. حاضر. الأجزاء الداخلية جوانا، هو يا ترى الإنسان جزء واحد ولا هو عبارة عن إيه؟ إحنا لينا جوانا أجزاء كتير، منها الأجزاء منها المشاعر. هو جزء داخلي جوانا بيتكلم بلغة محتاجين نفهمها. آم، وعلاقة المشاعر دي باستجاباتنا على مستوى الشعور وعلى مستوى اللاشعور. أوقات كتير بنبقى بنتصرف في حاجات وإحنا مش لاقطين مشاعرنا. طيب، وإيه تاني؟ الأفكار والمعتقدات اللي جوانا. أنا جوايا أفكار ومعتقدات بتقول في رواسخ كده جوايا، مش بتتغير، بتتكلم عن مبادئي، بتتكلم عن النهج السلوكي والانفعالي اللي أنا أخده في الحياة وردود أفعالي في الحياة. وكل حاجة ليها ارتباط بسلوكي، بصحتي، بالصح بالغلط. وفي كمان جزء تاني جوانا بيتكلم عن رغباتنا والحاجات اللي احنا محتاجينها، احتياجاتنا، من عوزان أو من احتياج، أي حاجة بقى، كل اللي أنا محتاجاه وعايزاه. و وجزء كمان بيتكلم عن شكل شخصيتي، شكلي أنا، شكل طبيعتي أنا، طبيعة تكويني، لإني كائن حي، كلنا مختلفين عن بعض. وفي كمان جوانا أجزاء بتتكلم عن لو حد محتاج أي حاجة يوقّفني في أي وقت، يرفع إيديه ويوقّفني عادي. في أجزاء كمان جوانا بتتكلم عن الجزء الروحاني جوانا، اللي ارتباطنا بقوة أعلى مننا بكتير، غير مرئية، وتأثيرها علينا. وفي أجزاء جوانا بتنظم الأجزاء دي، يعني عندي مشاعري وعندي أفكاري ومعتقداتي ورغباتي واحتياجاتي وسماتي الشخصية أو طبيعة شخصيتي أنا، وكمان الجزء الروحاني جوايا وارتباطي بقوى أعظم مني. وفي أجزاء تانية بتنظم الأجزاء دي. في جزء بيدير الأمور، بيحاول يخلي الأمور تتهندل، تمشي حياتي بشكل سلس، بيخش المنطق فيه بصورة أعلى، بيهندل الأحداث، بيحاول يرتّبها ويخلّي الحياة تبقى بالنسبة لي سلسة أكتر. لأ، يعني بيدّي أعذار أوقات، بيدّي أفكار تخلّي الحياة تمشي بشكل سلس أكتر. وجوّاه خلّيني أشاركِك يا إمم، نهى إنه عدم وجود تنظيم ما بين الأجزاء دي هو ده صح، اللي بيعمل التناقض جوانا. إمم، التناقض أنا بابقى مش عارفة هو أنا مين فيهم، أنا باحب أيوه ده صح، والّا ما باحبهوش، إمم، أنا عندي الحاجة وعكسها، الاتنين مع إمم، بعض شغالين. وعلشان كده لمّا بيكون في تناقض عالي بنبدأ نتعلم الترتيب ده، ترتيب العلاقة ما بين الأجزاء اللي جوانا دي بالعلاج الجذري. إزاي أعرف أقبل التناقض بتاع وجود كل حاجة وعكسها جوايا وأنا كل دول من غير اهم، خناقة. خصوصًا لمّا تبقى الأجزاء مش متّسقة مع بعضها. أنا عندي معتقدات مهنية معيّنة أو دينية معيّنة أو في العلاقات بشكل معيّن وباعمل عكسها أو متناقضين.
إمم. وخصوصًا لو يعني إحنا ما لناش دعوة بالجانب الديني أو الأخلاقي، لا، لا، بس لا، لأ، الناس اللي هي بتعاني مع نفسها أنا إزاي حد متدين أو كده، وإزاي باعمل حاجة غلط، إزاي مش عارف أرتّب الحاجات دي جوايا، هو أنا أنهي واحد طب خلاص بقى أبطّل صلاة، طب خلاص مش هاعمل الحاجة الفلانية، علشان بيبقى فعلًا في تناقض جوانا، أيوه إحنا كل حاجة وعكسها، كل حاجة وعكسها، عادي خالص، عادي بنعمل جدًا. حاجات مش متّسقة مع قيمنا، أوقات أو السمة السائدة فيها تناقض، ده عادي جدًا، بنتعلم إزاي نرتّب ده كلّهم يبقوا سيمة واحدة، ونقبل الأشياء المتناقضة فينا، فعلًا عندِك حق فتكملةً والله. لكلامِك لمّا الدنيا تكون متناقضة، فعلًا، بس تمام، كمّلي يا لمّا علا. بيكونش فعلًا، لمّا بيكون عندي معتقدات عالية جدًا ومبادئ حاطاها لنفسي عالية، بتناقض باطبّقها في جزء من أوقات المشاعر، وما باعرفش أطبّقها في أوقات، مش بتكون قادرة، حاضرة لإن بقوة في أوقات، بتناقض. إمم، وهناك في حتّة عكسها خالص، ده بالضبط، كلّه عادي، ده طبيعتنا بتناقض الإنسانية، جزء من المشاعر. عادي. أيوه، واقفة ضد المشاعر، المشاعر حاسة بحاجة وأنا مبادئي صلبة ما فيهاش مرونة، عندها قدر كبير لازم ده اللي يتعمل، فبتناقضها. وفي جزء عندي معتقد روحاني بيبقى جوايا أنا حاسة إن ده الأريح لي، لمّا بيتناقض مع احتياجاتي أو بيتناقض مع مشاعري، باخش في خلطة. فالأجزاء اللي جوانا بقى اللي بتدير الأجزاء دي، أول أجزاء إحنا بنسميها المديرين، اللي هم بيحاولوا يتحكموا في سلوكياتنا أو ينظموها علشان الأمور تمشي بسلاسة ونقدر نتعامل مع مشاعري واحتياجاتي وأفكاري والمعتقد الديني بتاعي. وفي جزء تاني هو الجزء الإطفائي اللي بيطفّي جوّايا، اللي هو بيبقى بيدوّر على إيه العالي عندي ومش قادرة أتحكّم فيه وبيطفّيه، بيطفّيه بإن هو بيتجنّبه، بيطفّيه على إن هو بيتجاهله، بيطفّيه إن هو بيتصرّف باندفاعية وانفعال عالي، بيطفّيه بأي وسيلة علشان يخلّيني أنا أهدى وأعرف أهندل أموري. والجزئية دي شوية بيكون فيها يعني دفاعات قوية. في بقى الجزء المنفي، الأجزاء المنفية جوانا. إيه الأجزاء المنفية جوانا؟ وهي ذكريات الطفولة بتاعتنا والآلام بتاعتها وصدماتها اللي إحنا دايمًا بننفيها أو بنخلّيها يعني مش موجودة، اللي هو لا الحمد لله أنا فهمت إن بابا وماما عملوا كده عشان دول أحسن حاجة قدّموها لنا، فالحمد لله أنا دلوقتي متسامح معاهم جدًا والأمور دي ما بقِتش مأثّرة معايا، لا يا فندم هي مأثّرة، هي فكرة إن إحنا بنفهم إن هم قدّموا أحسن ما عندهم، هم فعلًا كل أب وأم قدّموا اللي عندهم، فكرة إن ده أثّر عليَّ بقى، ده أثّر عليَّ، فكرة إن أنا بقيت فاهم مختلفة إن أنا بقيت مسامح، أنا مش لازم أسامح، أنا محتاج أفهم، محتاج أدرك بس ده. و وإن التأثير ده بقى مسؤوليتي أنا، و وتغييره تغيير آثاره بقى بتاعي أنا. والجزء بقى الحقيقي اللي جوايا، اللي بيشاور على طبيعتي الشخصية أنا، بيشاور على حقيقتي، بيشاور على يا ترى هو أنا إيه أصلًا؟ هي الذات الجوهرية بتاعتي أو الذات المحورية بتاعتي، اللي هي فيها جزء من الوضوح والشفافية والثقة والمرونة. ف الأجزاء دي بتنظّم الأجزاء اللي فوق، اللي هي من مشاعر وأفكار ومعتقدات و ورغبات واحتياجات، والجزء الروحاني جوايا بتيجي أجزاء تانية علشان تحاول تنظّم دول، أجزاء بترتّب لي الأفكار، وبترتّب لي بعض الخلطة اللي موجودة جوايا عشان تمشي الحياة بشكل سَلِس، وأجزاء تانية بتحاول تطفّي على المشاعر العالية أو الترومات اللي جوايا عالية بتطفّي على المشاعر دي، علشان مش قادرة أتعامل معاها ولا أفهمها. وأجزاء تالتة بتقول إن في حاجات على فكرة أنت ناسيها، راميها وراك أوي،
وبتقول إن هي خلاص ما بقِتش مؤثّرة، وهي فعلًا مؤثّرة. ذكريات طفولتي بأفكار ده يعني يعني لو أخدت إبرة غصب عني في أوقات لأ، هي لسه عالقة في دماغي، أنا كبرت يا أخي هو الموقف ده لسه مأثّر فيك؟ مأثّر فيّا. لمّا بابا زعّق لي قدّام عمامي وقدّام أهلي، أنا كنت متضايق جدًا، لحد الآن مأثّر فيّا، إيه المشكلة؟ وأجزاء تانية بتشاور على الأجزاء الجوهرية اللي جوايا، الحقيقية بتاعتي، اللي رحلتنا بقى الأساسية هي إن أنا أهندل التناقض اللي موجود بين الأجزاء دي كلّها عشان أوصل للجزء ده، أقدر أتعامل معاه، يكون في شفافية، وضوح، سلاسة، مرونة، فالحياة تكون أنسب. فكل جزء من الأجزاء دي أخد معاني كتير، منها معاني الفقد. المشاعر، فقدت بعض المشاعر، في مشاعر حسستني بوجع، ف زي مثلًا الخذلان، زي مثلًا الحزن، جات أفكار أكدت على معنى من معاني الفقد. الفقد معانيه كبيرة أوي، ليه معاني مادية ومعاني معنوية. ف أبسط المعاني وهي المعاني المادية، لمّا بيكون حد مات، فإحنا بنبقى فقدنا جزء قدّامنا كان موجود، فقدنا شخص غالي علينا، فقدنا حد كان موجود معانا، فقدنا، فبتطلع مشاعر كتير جدًا مع الحدث، فيها أجزاء للحدث طبعًا، وفيها أجزاء كتير كبيرة هي خاصة بيّا أنا، هي بتاعتي أنا، مش بتاعة حدث الموت اللي حاصل. لإن حتى الفقد بمعنى الموت هو ليه معاني كتير أوي نفسية. لمّا بنزعل من موت أي حد، أي حد، أي حد، معناه إن أنا مُفتقد الحياة أصلًا، مُفتقد معنى الحياة، أنا عايز أعيش. لو أنا حابب الحياة وعايش وعارف أعيش اللحظة، لحظة بلحظتها ومستمتع بيها وقادر مش لازم حتى مستمتع بيها، بس قادر أعيش اللحظة، قادر أعمل أتعامل مع كل لحظة باللي محتاجه فيها. فلمّا بييجي الموت ساعتها بازعل على فقد إنسان، على حد كان مش موجود معايا، ف بس وكمان بافقد شكله المادي اللي موجود، لكن المعنوي هو بيكون جوايا، ما فيش حاجة راحت تمامًا 100% ولا حاجة بتكون موجودة 100%. هي ليها جزء جوانا، بس من كتر التناقض ما بين أجزائنا اللي جوانا وما بين الزحمة اللي طلعت بقى من مشاعر وأفكار وذكريات وبقت دوشة جوّه، فالحدث ده أخد كل ده. معايا يا شباب؟ معانا يا ولاء؟ أيوه، أيوه معاكِ. ف معاكِ يا دكتور. ف فالفكرة بتبقى ساعتها أنا فعلًا فقدت إنسان، أنا فعلًا اتوجعت لعدم وجوده، بس هو الوجع كبير أوي كده ليه؟ الوجع ليه مسمّع معايا إن أنا ما بقيتش عارف مش عارف أتّزن، لإن فعليًا كل واحد جوانا بكل الأجزاء اللي جواه فاقدة حاجات، فعدم وجود الشخص ده ماديًا سمّع جوايا في حاجات كتير، وأبدأ أسمّع بقى نَفْسي هو أنا خذلته؟ والّا يبدأ بقى إحساس الذنب يطلع، إحساس الخذلان يطلع، إحساس الفقد وألم إن أنا مش هاشوفه يطلع، يبدأ مخاوفي تجاه مثلًا هاشوف مين مات قريب ليّا ومش هاشوفه تاني، طب أنا هاعمل إيه من بعده؟ هو الفكرة كلّها إن أنا فاقد مشاعر، فاقد احتياجات، فاقد معاني للرحمة جوايا لنفسي، مش قادر أتعامل معاها. فمعنى الفقد جوانا عميق وكبير، بنلخّصه في الموت، بس لأ، هو مش الموت هو معنى من معانيه، لكن هو مين فينا مش فاقد مشاعر كتير؟ مين فينا مش فاقد لمعاني جواه من السلام، الاستقرار، هدوء؟ مين فينا مش فاقد احتياجات للسند،
للونس، للاهتمام، للرعاية. مين فينا مش فاقد أجزاء حقيقية جواه، من التلقائية، مش قادر يتنطط ويضحك براحته، للشفافية إنه يتكلم عادي، مرونة، يقول اللي جواه ويتعامل بمرونة ما يتحاسبش وما يتحاكمش عليه. فالوجع ده بيسمّع، ما بيصدّق يلاقي حدث فيسمّع فيه، يصرخ، بتبقى الصرخة ساعتها مضاعفة أو أعلى بكتير كمان، بتبقى مضروبة في 10 في 20 في 30. وبافضل أحاسب نفسي أوقات كتير. الفقد ده لو شخص قريب مني، ماما، بابا، ياه بقى بنقعد ياه قصّرنا في حقهم قد إيه وعملنا إيه وحاسبناهم على ذكريات وحاجات كتير من وإحنا صغيرين. و ونسينا اللي قدّموه لنا، ويبدأ الذنب يطلع، ويبدأ إحساسنا بالخزي يطلع، وتبدأ حاجات كتير. نفقد زميل لينا، صديق لينا، وبيها نحس إن الحياة بتُقف. ياه! هي الفكرة إن أنا طبعًا مفتقده، طبعًا ليه معاني جوايا. وفي معاني جوايا أنا مفتقدها، مفتقد الونس، مفتقد الرعاية والاهتمام، مفتقد دايرة الحوار اللي كانت بتدور ما بيننا، اللي كانت بتساعدني أقرّب من نفسي واحدة، واحدة. أجزاء الفقد، معنى الفقد جوانا عالي وألمه كبير، لإنه فقد، بيقطع حتّة وبيمشي، فبيقطع حتّة. فلمّا بنيجي نبُص جوانا على إن جوانا أجزاء كتير، يا ترى المشاعر فقدت إيه؟ ويا ترى الأفكار بتقول لنا إن إحنا فاقدين إيه؟ ويا ترى الاحتياجات بتقول إيه الاحتياجات المفقودة جوانا، اللي شِبه ميّتة عايزة تصحى. كُلّنا أي حد مَر بمرحلة بخبرة موت حد، بيبقى الفكرة كُلّها إنه عايزه يصحى. فإيه المشاعر الجزء اللي اتفقد فيها وعايز يصحى؟ إيه الجزء من الأفكار اللي بيقول أنا عايز أصحى، مش عايزة تروح، مش عايزة تتفقد تروح، تمشي؟ إيه الاحتياجات اللي بتقول أنا عايزة أطلع، عايزة أصحى؟ إيه الجزء اللي في المعتقدات، إيه الجزء الروحاني اللي جوايا اللي مش عايز يروح، يمشي؟ إيه المشاعر اللي بنطفّيها، إيه الأجزاء اللي جوانا بنطفّيها وكأنها مش موجودة؟ إيه الأجزاء الحقيقية اللي جوانا اللي بتصرخ وبتقول إنها عايزة تتسمع وتقول إنها موجودة مش عايزة تتفقد؟ إيه يا ترى موت شخص أو موت حد أو حدث اللي حصل ده بيسمّع جوايا أنا في فقدي لإيه؟ فقدنا الشخص، فقدناه، اتوجعنا وحزنانين، عندنا حزن شديد إن هو ما بقاش موجود معانا بس عُمق الألم لمّا بيكون عالي أوي، بيبقى جاي من معاني جوايا كبيرة، حِتَت جوايا اتقاسى عليها، فاللي هو شايفة إن هو مات، ياه! إيه إيه القسوة اللي موجودة دي؟ هو ليه أهله مش حزنانين عليه حجم الحزن اللي إحنا حزنانين له؟ نرجع بقى ونشوف القسوة وجعتنا إحنا في إيه، فقدنا الحنيّة والرحمة في إيه، فقد إيه إحنا حاسين مع الحدث المادي ده ب بمعاني بتصرخ جوّه بمعنى الحياة، رافضة الموت، رافضة إن هي رافضة إن هي ما تكونش موجودة. آآ معايا يا شباب أصلًا النهارده الsession تقيل. إمم، لأ، أيوه، إحنا فقدنا صديقة لينا كلنا حزنانين عليها، وكلنا موجوعين ليها،
وكلنا مش قادرين يعني عندنا حزن عميق جدًا إن إحنا مش هنشوفها تاني، وموجوعين إنها ما بقتش موجودة في وسطنا، ده فعلًا. بس فعليًا في معاني أعمق، في معاني جوانا أعمق، الوجع عالي أوي والصرخة عالية، فمحتاجين نعرف إن جزء من الصرخة دي بتاعتها هي، وجزء تاني جوانا إحنا، أجزاء جوانا إحنا بتصرخ بتقول لأ، أنا مش عايزة أفقد ولادي، لأ، أنا مش هاقدر أعيش من غير وَنَس، لأ، أنا مش قادرة أعيش من غير اهتمام، لأ، أنا مش قادرة أعيش مع الحزن، لأ، أنا مش قادرة أعيش وأنا مش قادرة أتعامل بحقيقتي، الجزء الشفاف اللي جوايا، مش قادرة أعيش وأنا عندي فجوة بيني وبين أهلي، مش قادرة أعيش وأنا كده، عايزة أطلّع الصرخة دي وتطلع جوانا، جزء كبير منها، ده الجزء المعنوي من الفقد. حتى لو ما أثّرش في دلوقتي هنتكلم، يعني مثلًا لو فقدنا حد غالي علينا جدًا، جات لي رسالة دلوقتي بتقول لو فقدنا حد غالي علينا وقريب مينا بس ما اتأثّرناش، هي الفكرة كلّها إحنا ما اتأثّرناش مش علشان إحنا ما عندناش مشاعر جوّه موجودة لأ، تعالي نراجع الأجزاء اللي جوّانا من هي قد إيه فقدت بقى، فبقت موجوعة لدرجة النخاع، فاللي هو عادي. عادي، موجوعة قد إيه إن هو بقى عادي، وهو مش عادي، العادي ده خرافة، مش عادي، هو الفكرة كلّها إن في مشاعر عندي موجودة لحد النخاع، في أفكار عندي فقدت الأمل في إن هي تطلع، في احتياجات عندي من كتر ما بتصرخ سكتت، خلاص مش هتتسمع، في جزء روحاني جوايا خلاص مش قادر، كل ده كاتم عليه فما لهوش صوت. فبقت أجزاء منفية ما لهاش صوت، مش قادرة أطلّعها ولا قادرة أتعامل معاها، لإن هتوصل للنخاع مش هاقدر أتعامل معاها. فتيجوا ندخل تمرين بسيط واحدة، واحدة بالراحة، نشوف يا ترى الأجزاء اللي جوانا إحنا فاقدين إيه واحدة، واحدة، ونعرف إحنا محتاجين إيه، وليه مع الفقد المادي بموت حد بتبدأ تظهر أوجاع كتير أوي، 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 وبنبقى متخيلين إن الأجزاء دي كلّها بتاعته، وهي فيها جزء كبير بتاعنا، ليه مش بنقدر نتعامل ببساطة؟ لإن بكل أمانة إحنا فاقدين حاجات كتير جوانا، موجوعين، إحنا موجوعين، عندنا مشاعر موجوعة عايزة تقول كفاية، عندنا أفكار عايزة تعيش وتطلع، عندنا معتقدات محتاجة جزء من المرونة. عندنا ذكريات عايزين نتخلّص من آثارها عشان أكتشف أجزاء جوهرية جوايا، وأقدر أتعامل بسلاسة في الحياة، أبقى عادي مرنة عادي، أتكلّم عادي، بوضوح وشفافية عادي، وتبقى الأمور بدل العادي حقيقي، طبيعي. تيجوا بينا يا شباب واحدة، واحدة، أنتم معايا كويسين؟ معاك يا دكتور، يلا بينا. يالّا بينا، واحدة، واحدة، نقعد في مكان هادي، نسند ضهرنا. يا إما نقدر نغمض عينينا نغمضها، اللي مش قادر يركز في نقطة بعينيه، ونبدأ واحدة واحدة ناخد نفس بالراحة، ناخد نفس بالراحة من الأنف ونخرجه من الفم بالراحة، واحدة واحدة. ناخد نفس عميق كمان ونخرجه واحدة واحدة. نفس كمان
ونبدأ نريّح أعصابنا، نسيب جسمنا ونتخيل كإننا ماسكين كشاف نور، كشاف وداخلين مكان ضلمة، والمكان ده جوانا، وأبدأ أشاور بكشاف النور على المشاعر، وأنا باخد نفس وباخرّجه بالراحة، وزي ما أكون باعمل scan بكشاف النور باشوف هو في إيه هنا، يا ترى إيه المشاعر اللي أنا مفتقدها، اللي عندي فقد ليها، لموجوع من وجودها أو من عدم وجودها، وأنا باخد نفس بالراحة وباخرّجه، وأول ما أوصل للمشاعر دي أسميها جوايا، لو مش قادر أسميها أسمع صوتها في جسمي، أنهي مكان في جسمي اتكلم بيها، وأبدأ أحط إيديا على المكان ده وأنا باخد نفس بهدوء وباخرّجه، وأبدأ أروح بكشاف النور على راسي كأني جواها باكتشف أفكارها بالراحة، بالراحة جدًا، وأبدأ أكتشف إيه الأفكار اللي عاملة دوشة، بتقول إنها عايزة تعيش، عايزة تطلع، أو إيه الأفكار اللي تعبت منها مش قادر، واحدة واحدة. أكتر صوت فكرة بتقول لي إن أنا فاقدة حاجة محتاجاها، فكرة طول الوقت أغلب الوقت عندي صراع معاها، أول ما أوصل لها بالراحة بابدأ أمسك دماغي وكأني باهدّيها، باقول لها سامعاكِ وشايفاكِ وحاسة بيكِ، وآخد نفس بهدوء
وأشوف الأفكار والمشاعر الموجودة اللي اكتشفتها بتقول لي أنا محتاج إيه، إيه الاحتياج اللي أنا محتاجه عشان أساعد نفسي أحط إيدي على مكان المشاعر اللي كنت حاسسها في جسمي هي فين، والمكان التاني إيديا التانية على راسي وأنا باخد نفس وباخرّجه بالراحة جدًا، بس باكتشف بالراحة، باهدّي الخوف جوايا وباقول له إن أنا باكتشف بس، عشان يسمح لي أكتشف، وآخد نفس بالراحة وأخرّجه، نفس كمان، وأبدأ ألاحظ النفس وسلاسته أو صعوبته قبل الاكتشاف وبعد ما اكتشفت، بالراحة باخد نفس وباخرّجه، وأبدأ أفُك إيديا الاتنين، أحس بجفوف إيديا وهي مفتوحة بتستقبل، بالراحة بهدوء، أقفلها وأفتحها، وأنا قافلاها باشوف جواها المشاعر، الأفكار، الاحتياجات اللي أنا فاقداها جواها مقفولة، وأبدأ أفتح بالراحة جدًا وأحس بجفوف إيديا وصوابعي وهي بتفتح، وآخد نفس وأخرّجه واحدة واحدة بالراحة، وأبدأ أفتح عينيا